انا حدا بحب الناس، انا حدا بحب ربيت هيك رجال واجتماعي ولطيف، بحب الناس. يعني ما واحد يكون انا كنت مثلا ب طبعا تحية لجمهور تونس، بكون بتونس عم بعمل tour 4 حفلات sold out، 5 حفلات sold out مع قرطاج، وهن هون قاعدين عم بيحكوا شامي متراجع. لا مين انت، وينك؟ كيفك؟ طمني عنك، ابقى ارفع لي الو. وبس تعملوا هيك اجتماع انتو بين بعضكم كلياتكم تحددوا مين اللي طلعني، وخبرونا خي. مشان شي، مشان له merci baby، merci انك طلعتني. بيكون في حفلة فيها شوية أولاد صغار يقبرني ربهم، أنا مستعد أقضي عمري عم غني لهم، لأنه هذا الجمهور اللي ما أكبر شوارب ما بيعرف يجيبه. okay، بتضووا عليه بالإعلام شهرين. حفلة امبارح Stars on Board، كل العالم يمكن كان فوق ال 22 سنة، okay، كان فيها آلاف، كتر خير الله. وهي الحفلات مكررة جدا، عملت tour بأمريكا وبكندا، وعملت كتير حفلات من هذا النوع، عملت حفلة مراسي بمصر من هذا النوع. أنا بعمل للجيلين. بتحكوا عنها؟ ما بتحكوا عنها. شاطر بس واحد فنان كبير على أساس يكب سم علينا ويحاربنا من تحت لتحت، لأنه قلنا كلمة حق مرة من المرات إنه لا هذا تبع أولاد. طب وحياة عينيكم، وحياتك يا أمي، أنا ما فتت لهون للفن رغم كل المحاربة اللي أنا هلا عم والجو هذا، لدرجة إن قفرتوا، لك الجمهور نفر منكم. يعني بشوف أحيانا هيك بشيك على الكومنتات إنه ما عندكم قصة غير الشامي، بتقلكم الناس عم تقلكم ما عندكم قصة غير الشامي تحكوا عليها. خيي ليه عم تحاربوا للصبي؟ صارت الناس تقلكم ليه عم تحاربوا للصبي هالقد؟ بس وحياة عينيكم اللي جاي كتير حلو وكتير ممتع وكتير بيسلي. ومساء الخير. ما حتعرفوا تلاقوا علي ثغرة لأني كتير حقيقي، لأني كتير واضح وصريح مع العالم، لأنه هذا أنا، ومستفزكم أنا كرمال هيك. أنا لحقت أعمل live لأنه عندي كم شغلة كتير مهمة، وعم حضركم كتير أشياء كتير مهمة، ويشهد الله زرعنا كتير بالسنة الماضية كرمال الجمهور اللي محب وكرمال الناس اللي محب.